من ضمن المشاكل اللي بتواجه طلبة كلية تجارة او اللي بيفكروا يدخلوا كلية تجارة انهم ما بيبقوش عارفين بالظبط هيتخرجوا منها يشتغلوا ايه. بالنسبة لهم اسم الكلية مبهم وعام قوي، مش زي الكليات اللي بتوضح دايركت كده خريجها هيشتغل ايه. في الحلقة دي هقول لك واحدة من اهم الوظائف اللي ممكن خريج تجارة يطلع يشتغلها، وهقول لك هي ازاي مهمة في سوق العمل ومطلوبة جدا ومفيدة ليك كمان في مسيرتك المهنية لو بتفكر تفتح مشروع خاص بيك بإذن الله، وازاي كلية تجارة بتؤهلك ليها وبتبقى مميز عن غيرك كمان من خريجين الكليات التانية. فسمعت عن مدير المشتريات قبل كده؟ تعال اقول لك بقى ايه حكاية الراجل ده. فانا ده حسن لأول مرة تشوفني، وما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. يلا بينا. وظيفة مسؤول المشتريات هي وظيفة مطلوبة جدا، خصوصا في الشركات او المؤسسات اللي داخل لها كل يوم منتجات او معدات وغيره. كعادتنا هنجيب مثال من واقع سوق العمل والشركات عشان نحلل اللي بيحصل بالظبط ونعرف مهمة الراجل ده ايه بالظبط وقد ايه هو مهم ومستحيل الشركة تنتظم من غيره. هفترض معاك فندق سميه اكس، عدد الغرف اللي فيه 120 غرفة. الغرف دي اكيد مش على البلاط، مفروشة، ومش بس مفروشة، فيها اللي الضيف محتاجه طول فترة اقامته، يعني من اصغر حاجة خالص اللي هو الصابون، مرا بقى بالثلاجة اللي في الاوضة، الفوط، البويلر، لغايه السرير اللي بينام عليه. والضيف ده في مطبخ بيجهز له اكله هو والضيوف التانية، والمطبخ ده مش زي مطابخ البيت، يعني بيبقى مطبخ مجهز بطريقه معينه وفي ادوات الطبخ وغيره. ده غير احتياجات الفندق التانية اللي ما بتخلصش، زي لو في حاجه باظت محتاجه تتغير، حاجات بتستخدم يوميا محتاجه تتغير، وهكذا. اظن انت بدات تفهم معايا ان يكون في واحد ماسك الليله دي كلها. واحب اقول لك انه مش واحد بس اللي ماسك، ده قسم بحاله بيبقى موجود في الاداره اسمه اداره المشتريات. بص يا سيدي، كثرة الحاجات المطلوب شرائها سواء سنويا او اسبوعيا او حتى يوميا خلت الموضوع ده كبير ولازم له تنظيم، لاني اكيد مش هشتري الحاجه لما اتفاجئ انها خلصت من المخزن، او لما الضيف يشتكي مثلا انها مش موجوده. ما ينفعش مثلا الضيف يدخل ما يلاقيش في صابون في الحمام، ابسط حاجه. هل هتقول له معلش يا فندم اصله خلص هنروح نشتري في السوبر ماركت بسرعه ونيجي؟ مش عارف ايه الناس اللي مش بتيجي معاها صابون دي. وهنا بيجي دور اداره المشتريات اللي بتنقسم لمدير مشتريات، واحيانا بيبقى ليه مساعد تحتيه ومعاه كام واحد في التيم هو المدير بتاعه. اداره المشتريات ليها كذا دور في المكان اللي هي فيه، بتشوف الحاجات اللي محتاجها المكان عموما من اصغر حاجه لاكبر حاجه. لازم تعمل دراسه كامله عباره عن المكان بيحتاج الحاجه دي كل قد ايه، يعني في حاجات ممكن نكون محتاجينها يوميا، في حاجات اسبوعيا، وهكذا، بحيث تضمن ان المخزن يكون فيه الحاجه دي في الميعاد المحدد وما نلاقيهاش خلصت فجاه. مفيش حاجه اسمها كده. لازم يعمل دراسه برضو بحيث يعرف نسبه استهلاك المنتج ده عامله ازاي طول السنه. في اوقات الضغط على الفندق عالي فاكيد الاستهلاك هيبقى اعلى، في اوقات الضغط اقل، وهكذا. فلازم ينظم عمليه شراء المنتج ويركز مع المخزن ويعمل جرد باستمرار عشان يبقى عامل حسابه ان المنتج الفلاني يكون موجود دايما. طبعا لازم يدرس السوق كويس ويدور باستمرار على موردين جدد ويقارن الجوده بالسعر. مش دايما هيجيب ارخص حاجه، هو لازم يقارن الميزانيه اللي معاه بسعر وجوده المنتج، ودي عمليه مش سهله. انت عندك احتياجات كتير جدا للمكان، كل حاجه ليها كذا مكان تجيب منه، ولازم تعمل علاقات قويه مع التجار في السوق ويكون عندك مهاره التفاوض عشان انت هتتعامل مع ناس كتير جدا جوه السوق. هل هعرف اجيب المنتج الفلاني بسعر ارخص شويه من اللي عرضه بحيث اوفر شويه في الميزانيه؟ طب لو خدت منه عرض هقدم له ايه في المقابل؟ وهكذا. غير كده انه لازم يدرس حركه السوق كويس، مين الحاجات اللي الاقبال عليها عالي، مين الحاجات اللي ترند دلوقتي مثلا اللي الناس بتفضلها بحيث تنفع ان نشتريها. هو لازم يتابع التطورات اللي بتحصل والناس بتفضل ايه وما بتفضلش ايه. يعني مثلا انتشر مؤخرا ان فوط المايكرو فايبر افضل بكتير من الفوط العاديه وانعم، فلو انا مثلا عايز راحه الضيوف عندي ممكن احاول ادور على مكان يبيع لي الفوط دي بسعر كويس. فانا كده بدلت منتج عندي بمنتج جديد بسبب تغير بسيط حصل في الماركت. غير طبعا دوره في استخراج امر الشراء ويبعته لمين واستلام البضاعه ويتاكد منها وجرد المخزن. وطبعا انت لازم تراعي ان يكون البيع والشراء في حاجات حلال. كل دي حاجات بتقوم بيها اداره المشتريات. طب ليه خريج تجاره من الناس المناسبه للوظيفه دي، او من انسب الناس كمان للوظيفه دي؟ ان مجال دراسته متنوع ما بين المحاسبه والماركتينج وفن الاداره والتنظيم ودراسه الجدوى. دراستهم بتنمي عندهم مهاره الاداره والتحليل المالي بالنسبه للجوده، وهل ده يستحق ولا لا، وقدرتهم على البحث عن بائعين جدد. ولو دخلت على لينكد ان او اي موقع توظيف هتلاقي ان المهارات دي هي المطلوبه بالظبط لوظيفه مسؤول المشتريات. طيب الشغلانه دي بتكسبك مهارات ايه؟ خلي بالك انت بتتخرج عندك المهاره بس المهاره دي محتاجه تنميه، ومش هتتنمى غير بانك تشتغل عليها. انت بتتخرج عندك الاساسيات فقط، لكن لو عاوز تاخد خبره اكبر فانت بتغوص في السوق اكتر واكتر. فالوظيفه دي بتعرفك السوق فيه ايه باستمرار، بتخليك عندك علاقات كتير جدا بالتجار، ودي مهاره حلوه جدا لو انت عاوز تستقل بشركتك الخاصه بعدين وتبيع منتج معين. انت تبقى عارف هتجيبه من مين، لا والراجل كمان عارفك وانت حبيبه بقى ممكن يعمل معاك شغل ويوجب معاك. اللي بيشتغل الشغلانه دي عارف الزبون محتاج ايه من الاخر ويقدر يوفره له بسهوله، فاهم دماغه وعارف ازاي يشده.
وده مهم لو انت عاوز مثلا تشتغل مدير مبيعات او تشتغل في التسويق بعدين. معرفه الزبون عاوز ايه دي اهم حاجه في التسويق والمبيعات. برضو من مميزات الوظيفه دي انك عارف الاماكن كويس، عارف مين عنده بضاعه كويسه ومين عنده بضاعه مضروبه، مين بيبيع بسعر عالي مقارنه بالجوده ومين اللي سعره معقول مقارنه بالجوده، وهكذا. فلو انت حابب ان يكون عندك بيزنس خاص بيك بعدين ولزمك انك تحتك بالسوق، او حابب فكره البيع والشراء وان يكون عندك علاقات وتكون قاري السوق كويس وفاهمه، فالشغلانه دي مناسبه جدا ليك، وكليه تجاره مناسبه كمان ليك. طب ايه هي التطورات اللي دخلت على الوظيفه دي بسبب التكنولوجيا؟ هقول لك ان ظهر برامج كتير جدا بتسهل على مسؤول المشتريات وظيفته واللي لازم يتعلمها، ومفيش شركه غيره بتطلب المهارات دي. طبعا موجود من زمان برامج الاوفيس، ولكن قدام هقول لك برامج اجدد. بس خليني اقول لك ان برامج مايكروسوفت دي اساسيه، ما ينفعش تكون خريج تجاره وما بتعرفش تشتغل مثلا على برامج وورد او اكسل، دي كارثه لخريج تجاره. برامج الاوفيس دي الف ب تجاره. ثانيا بقى، وده مهم جدا والكليه ممكن ما تقولكش عليه، ولكن هو المستقبل دلوقتي، لان غالبيه الشركات بقت بتشتغل بيهم لانهم بيسهلوا فعلا متابعه الماليات والسوق، وهم الاي ار بي سيستم والسي ار ام تولز. هقول لكم ملخص سريع عنهم، وفي ريلز بالفعل اتكلمت عن الاثنين دول، ممكن اسيب لكم اللينك بتاعهم باذن الله في صندوق الوصف. الاي ار بي برامج بتساعد في اداره اعمال الشركه عموما، سواء شراء، ماليات، توريدات او خدمات. يعني انت بتحط كل الداتا على السيستم وهو بيساعدك تنظم العمليه دي باستخدام الذكاء الصناعي. ومن اشهر الاي ار بي هو برنامج ساب وبرنامج اوراكل واودو، اللي شركات كتير بتطلب انك تكون عارفه واخد فيه كورس. السي ار ام مناسب اكتر للناس اللي بتعمل فولو اب بشكل مستمر، ومناسب لتسهيل العلاقات ما بين العملاء، وبيسهل عليك تنظيم تاسكات المتابعه ومعرفه الديل الفلاني وصل لغايه فين. من اشهر برامج السي ار ام هاب سبوت وسيلز فورس. وطبعا انت محتاج تنمي شويه سوفت سكيلز طول فتره الكليه، زي مهاره التواصل والاقناع والشغل جوه تيم ومهاره التفاوض ومهارات البحث. واخيرا هتلاقي ان وظيفه مسؤول المشتريات مش حكر على خريج تجاره فقط. يعني ممكن شركه هندسيه تعين مهندس مشتريات بطبيعه ان مشترياتها ممكن تكون آلات مثلا او خرسانات او اسمنت، فلازم يكون عنده خلفيه دراسيه عن اللي هو بيشتريه. ولكن المهندس ده لازم ينمي عنده المهارات اللي بيدرسها طالب تجاره عشان يقدر يجمع بين هندسه وبين تجاره، وممكن كمان بالخبره يقدر يحل محل المهندس في الوظيفه دي لو هي في شركه هندسيه. ممكن، مش دايما طبعا. فهنا خريج تجاره بيبقى مميز جدا في الوظيفه دي. فبس كده، دي كانت حلقه بندردش فيها مع بعض واحده من اهم وظائف خريج كليه تجاره. هتلاقوا للكليه دي بلاي ليست خاصه بيها فيها وظائف تانية كتير. فلو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد، وقولي في الكومنتات محتاجين ان نتكلم عن ايه تاني، وكنتوا عارفين بوجود الوظيفه دي ولا لا. وما تنسوش طبعا تشيروا المحتوى مع صحابك اللي مهتمين يعرفوا عن كليات اكتر ومجالات اكتر في سوق العمل. واشوفكم باذن الله في حلقات جديده. السلام عليكم.